هذه سندس وهذه خميسة. والسبوع ماشي سبوع، هي كانت حفلة ديال عاشور، الناس منظمين دايرين حفلة، محتفلين براسهم، كل واحد داير عاطي واحد النصيب، كيتجمعوا غير العيالات وكينوضوا كيطبلوا كيديروا ماكلتهم شرابهم مسائلهم كيشطوا بعضياتهم. الله يعاون، انا خدامه لهم وغادي نتخلص، انا خدامه لهم بالاجره ديالي. ما بين داك السبوع، ما بين سندس والسبوع، ولدت سندس. ولدت سندس، قلنا طاحت فينا فكره نفرحوا بسندس، فرحوا لها حتى هي بكمد الله وخلقها الله، وتسير ربي عطاها في الدنيا. الا طاحت في شي ناس تبغاو يتكرموا عليها ويفرحوا بها، ما اش فيها من عيب، انا فيها حتى شي عيب عادي. وليني باش يكون السبوع ديال سندس، لا لا ماشي السبوع ديال سندس. سندس غير دازت في الحفله ديال عاشوره، وانا مازال كنقولها ومازال كنقول كون عندي شي مال خاص ديالي وميسر لي الامور ندير سبوع. اش قال فيها الله؟ ندير سبوع، ندير اكثر من سبوع، مناش هي خلقها سيدي ربي وبكما، ما عصات ما ذنبات ما هضرات ما قال ديروا لي، ما قال تعطيوني، ما قالت والو. الا عطيتيها تاكل تاكل، ولا ما عطيتيهاش ما تاكلش. انا معتنيه بها ومفتخره بها وحاسبها بحال وحده من وليداتي. تنفكر ما نبيعهاش وما نذبحهاش، وحتى نموت انا ولا تموت هي، واخا يعطيوني اللي عطاوني، واخا يعطيوني 100 مليون ما نبيعهاش. انا مسكينه وفقيره وغير كاريه وما في حالتيش، وما نسخش بها وما نبيعها ما ندير، تبقى معايا. النهار ديال الحفله وطلعتها، خليت الجروب ديالي كيلعب وطلعتها انا بيدي، الناس تفاجات وفرحات ونشطات، واللي ما كانتش طايحه عليه جبد الفلوس عطاها، واللي كان كيفكر بالله غادي ندوزوها معانا جاب لها الكادو. كادو جابوا لها ملايا، جابوا لها نونوس، جابوا لها نونوس واحد اخر، جابوا لها رضاعه، شي جاب الحليب، يعني ناشطين بعضياتنا وتنضحكوا. الناس اللي عيبوا عليا على حساب هاد البكمه غير يفكروا في شي حاجه، في شي حاجه اللي تسلكوا مع الله، ما هذه غير بكمه تصيدي ربي. فرحت بها واعتنيت بها، ما عندهم ما يقولوا والو، عندهم ما يشيط لهم ما يقول. انا ما باش اديت هاد الناس، يلا باش اديت هاد الناس، على بكمه ما هضراتش، بكمه ما كتعرف لا تسب ولا تخطي فيهم ولا والو. فرحت بها يصبحوا، لا عندي انا عادي خليهم يقولوا اللي بغاو يقولوا، راسهم هذاك، انا بيني وبين الله، وهما بينهم وبين الله، هما غادي يخلصهم الله وانا غادي يخلصني الله، يقولوا اللي بغاو، ما حرين وانا حره في داري.